جيتكم بحاجة simple، البوراك. سي وليدي قال لي ديري لي البوراك، قلت له كسل يديك. السلام عليكم خاوتي، جيت نتعلم على يد افضل طباخه في العالم. جيت نتعلم، ça fait plaisir، avec plaisir نتعلم على يدك ما امي الحنونه الكريمه. راهي نبلعت فيها برك على كل حال، mais معليش، جينا نطيبوا البوراك. ما عليه، واش عليه، نقبل، غير تعلموا باش تهنيني. بوراك simple بمكونات بسيطه، نتعلموا وكملي هضري parce que ما عرفتش نهضر انا، كملي. ايه d'accord، هيا بدا. نبداو، واش ندير؟ نهز هذه هكذا. دير الزيت، دير الزيت. هذا. غير زوج مغرفات، ايه هذاك، دير نقول لك، شوف ماشي يا ولاد كي تعلموا بعد تعود معلم دير هكذاك. كيفاش؟ قال لك جاي تحنطه. C'est bon. زيد شويه، زيد شويه. هكذا. زيد بالزيت هكذاك، هاك شوفها شوفها، d'accord، OK، d'accord. خليه يسخن شويه. نزيدو الفورما. ماشي بزاف، خليه برك يسخن، زيد شويه، كي يسخن شويه، voilà، c'est bon. زيت هاك، شوف زيت شحال دارت هكايا، غير زوج مغرفات. بصح واش راني نطيب في الزيت انا ولا زيت؟ خليه يسخن يا ولاد. إيه. يسخن شويه، حط دوقه البصله وسخن شويه، حط نزيد البصله. نستنى. c'est bon، حط البصله. نزيد نستنى. باقي لا كاساتريات. خلاص، ها شحال نحط البصل شحال؟ حطو كامل. ها كامل، بصح انا نحب نحط بالعقل ماشي يلا. ما يديرش تش. يدير ها. ها ودار. هكذاك مليح، ماشي مليح تبدير، ماشي مليح تبدير هكايا. يا روح خلطو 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 شي شي وسيب الزيت، يشربوا الزيت كامل. شوف كيما دوقه هكا لقيتو ناشف شوية من الزيت. نزيدو شويه. نزيدو شويه. نزيدو. هكايا، c'est bon. نحم نواسي نحمصوه، ما نخليوش يتحمر، خاطش بالبيشاميل لازم يكون بيض، mais بصح ندبلوه مليح. يولي ذهبي ولا ما؟ voilà، doré ولا finalement تعرف، voilà، دبلوه حتى يولي doré هكذايا. تيوري لي caramélisé. اه نعم، ماشي caramélisé، واش فيك يا ولد؟ واش راح دير لا caramélisé؟ معناتها يتبدل اللون ديالو، يولي اللون تاع caramel، mais حنا نحبوه doré. المهم خاوتي خليه يدبل. المهم خاوتي، ما بديت يولي ذهبي كما قالت الشيف العظيمة الحنونه الكريمة نعيمه. نديروا اعلان بسيط خاوتي، ديروا abonner la chaîne YouTube تحت، فيسبوك وتيك توك، تنساوش الانستغرام bien sûr تحت خاوتي. دوقا هنا وهنايا هاو مليح هكايا، بدا يذوب. شوف بدا كي كيحمر، بدا يتبدل اللون ديالو، بدا يتبدل déjà ونقص. زيد دير لي هاد لوحة سكالوب. هذا كاع كيما راه. scallopes hachées. بصح بلا ما باقي نضحك. صغار، لا، ما عندناش. نحب ما تحبش، ما فيهاش محبة هذه شحال. نخلط. ايه خلط، خلط مليح، خلطو مليح مع البصل هذاك. وش بيك؟ حرك حرك مليح. هكذا. اه. هكذا. تبدل تحت، من تحت لفوق، ها هكا. عييت هاك كيما خلطت شوية. اه هذا هو علميني. نلقاو الوقت خلاص باش نديرو les épices. يلا نديرهم، هيا قولي واش الملح. قلت ها. الزنجبيل، فلفل الكحل، وهذاك تاع الشاورما. c'est bon، هاك جبتها، روح. هكذا. هكذايا خلط. ماما ماما. زيد حمص مع الملح. عطيني هذا، واش ندير دابا؟ حركها حركها. نحرك، اسمح انا نحرك ما. شو ما تتحرقش، ما تتحرقش. ها عرفت. مليحة مليحه، c'est bon. يلا. كيفاش ولات دوكا déjà كنت واحد الريحة مليحة هكا، باين طاب، هنايا طاب. ندير له petite تاع الماء برك. زيدي زيدي انت. petite ماشي حاجة، هكايا. وهذه علاش؟ فهميني. قسم غرفة باش نمسحوا واش كاين في القدرة، اللي قاعد في القدرة. ايه. حرك حرك، allez-y allez-y، ما تبقاش تسمع. نمسح، ما راني نمسح. خلي خليها لك في الجناب، خلاص c'est bon، حرك مليح، خدم بالنظافه، شوف déjà كيش. حبيت والله غير حبيت نقاطعكم، سامحوني، ندير dédicace ليما، والله غير توحشتك يما، توحشتك بزاف، je t'aime beaucoup à la folie. توحشناها كامل يا حالي. معليش، نرجعوا للموضوع هنا، معليش. كملت خلاص، c'est bon، هكذا هكذا دوقا واجدة، فهمت؟ c'est bon، طفي طفي وغطيها وحطها بجهه، نوجدو البيشاميل، دوكا نديرو البيشاميل. نحطيها هذه ياك، بس ما عنديش انا. ارفدها ارفدها على زوج، دير شيفونه هذه على زوج، هي كبيرة يا ليا. واش راح تغبر يا وليدي؟ واش بيك؟ خلينا انا لله وانا اليه راجعون. نوليو هنايا، عطيني هذاك الدراب هذاك الخضر. هذا؟ هذاك، يلا ابدا ابدا. ها حقا انا اللي نسيت. شوف نديرو هاد la béchamel بارد في بارد، دير كاس حليب. دير كاس حليب باش. كاس حليب خير باش تكون على بالك واش راك دير. وا لا لا. Normal، شحال ندير؟ نص كاس عمرو كاع؟ عمرو عمرو كاع كاع. حتى الفم. زيد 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 زيد، روح فرغ. ماما ماما. كمل كمل، لا الحليب تاعك. هكذا صاي. روح. اصبر، قلت لي ما تحبش تضيع، اصبر. زيد نص، زيد نص كاس، زيد نص كاس. زيد صاي. لا لا، زيد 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 نص فوق. Voilà، c'est bon. خلاص زيد c'est bon، voilà، c'est bon، c'est bon، خلاص. دوك جيب la farine هذيك، جيب. اي la farine. إيه. حيتي كاع نعيط la farine، روح. روح عيط لها la farine. او تلفتني تقريبا. نعيط لها. دير ثلاث مغارف. ثلاثة هكذا معمرين هكذا. اه هكذا. وحدة، زوج، صافي خلاص الكاس ها. مازال مازال حاليا، خلاص c'est bon، خلاص. ثلاثة. جيب ضرب وضرب، شوف. بلا عقل برك ياك، هكذا هضري معايا حبيني. هكذا. هذيك نقولوا مغرفه تاع الزبده. درتي مغرفه؟ لو كان عطيتني انا ندير، علاه؟ ها ها. Mais c'est pas vrai، non. زرب، هذيك وحده، زيد حطها. نزيد صاي. زيد وحده، قد الفرينة قد الزبده. لازم يكون. واللي ما عندوش مانغارين هذيك زيد شويه، ما درتهاش مليح. زيد ما يكون غير خاطرك، قول لي برك هكذا. اه زيد، واش على مغرفه تاع الزبدة ولا هكا، خلاص c'est bon. C'est bon. سيداتي وسادتي، لازم تصفيو، لازم تمسحوا الطابله هكذا. جيب لي، جيب لي تشليقه، جيب لي. تفكرتي شنو النظافه، لازم toujours تمسحوها، تمسحوها، زيد. ضرب، حط الضراب تاع الكاسرونه خاطش تستعملها. والله يا وليدي. مسحي ما. دوق الذوب، حطها فوق النار دوقا. اه قولي حطها فوق النار، انت ما قلتليش. بالعقل ضرب باش ما ترش الدنيا. نستنى شويه، نستنى شويه. واش عليه، خلط باش ما تقعدش الفرينه. انا نزيد لك شويه، ما فهمت خاطر شي جيت ثقيله. نقول واحد نص كاس هكا ولا تاع الماء هكا. كي يبدا يسخن الماء تبدا تذوب الزبدة هكذا، تضمن بلي هاد la béchamel ما تكب تبركس لك، ما دير الحبات هكذايا ما والو. شت شت الرب، شت على الرب، قول لي علميني، خلاني وحدي وراح، سبحان الله. كمل الملح. خلاص نديرو الملح، راه مسوسه شويه. يا حيا يا حيا يوم تحت، تحرك حرك حرك. كي تعطي هاد المرحله، شفت كي جات مليحه، شوف كيش شغل العروس، شفت كيف جات هايلة. مانيش فريحه. هذيك كي تخدم بارد في بارد تجي تهبل، شفت كيفاه. خلاص دوقا دير في الفقاعه تاعك، شوف هاد الماء، خلاص c'est bon، هي طيبه. راهي طيبه. خلاص c'est bon. تسمى كي تبدا. ما هنا ما نديروهاش les épices في هذه، puisque كاين les épices في هذاك ال escalope et tout، c'est bon. تما les épices هادو هما. تسمى كي تبدا تبقبق راهي. C'est bon، بقبقه، c'est bon، ما عندنا نزيدو. وكي ما توليش تبقبق ماهيش طيبه. ماهيش طيبه، خلاص c'est bon. في هذه المرحله، استنى، في هذه المرحلة انت واش دير؟ في هذه المرحلة واش ندير انا؟ حط هذا الفرomage هذايا. هذا اللي منه. اه. نحي لي هذا. نجيب لك، نجيب لكم غرفه. نهزو هذا يديرونجي، علاش؟ Voilà voilà، OK، زرب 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 بحال. زرب. ايه. يقول لي زرب هكذا، لازم نكمل نخلط ياك؟ ها. زيد morceau من هذايا هكايا. حطيه انت، حطيه. هكا c'est bon، هكايا، شفت كيفاه، راك شافي كيفاش. خلط ذوقها، خلط مليح، خلط بصح بالعقل، ما تسيحش، بالعقل عبز هكايا باش يتعبز هذاك الفرماج هكاك. شوف، شفتها كيفاش، بالعقل ما تسيح هذاك. غادي نعرفها. اه جيب هذاك سكالوب لهنايا، جيبو، نديرو ضربه واحدة، ايوا، ونخليوها تبرد كامل على مرة. C'est bon، ماشي سخونه، هيا. اها. شوف la béchamel، حط بالعقل حتى كنقول لك stop. صحي سخونه، قلت لي خليها. Non، نخليهم بعد تبرد كامل على مره مع بعضها. كاع؟ ماشي كاع؟ ماشي كاع، ديرهم بعد نشوفوا. واو. يا خي حاجه على حساب 5 secondes، 10 secondes، بزاف عليك، بزاف عليك. ما تبقاش هذه. لا لا، والله غير حطي، تحمس. خلاص ايوا، خليها تبرد، تبرد حتى تبرد. حتى تبرد، خليها تبرد، voilà. بس كيفاش نغطيها؟ خليها تبرد. تبرد باش كي نعودو نديروها في البوراك تكون حاكمه روحها، ما تبقاش جاريه هكا. هذه كي تبرد تولي حاكمه روحها. شوف déjà، شوف لهنا كيش بدات تحكي، هذه اللي بدات تبرد، شوف كيف بدات ما تحكي. تذوقش، لازم تذوق لو كان تجي ماشي بنينه، دايره confiance في روحها هكذا. بنينه بنينه، فروماج تاعها بنينه بركه. خلاص c'est bon، راح تاكلها كامل. لازم تصبر هذا. يلا. علمني شوف. شوف دوقا كيفاش دار دار، شوف، نحي ورقه، نجبد ورقه. وحده برك، ما ديرش. إيه، وحدة. دوبلي. Non non، ما تدوبليش، جبد. جبد كامل، جبد، نحي ورقه. هكذا. هادو بوراك تاع السميد يجيو هايلين، يجيو مقمشين فستيا. خبيهم باش ما يضربهمش الهواء هكا. يلا، حط الورقه على الجهه اللي رطبه، هذه الجهه اللي رطبه. باش نعرف؟ تعرف اللي يجي جهه النيرو، هكايا دير هكايا الحشوه، دوك ديرها لهنايا راك تشوف. هنا؟ اه. هنايا. حبط لتحت شويه، روح دير هكاك، زيد وحده، زيد. نزيد وحده. ايه، عمر عمر. اه، عمر. عمر. نزيد. خلاص. مليحه. خلاص، راك رايح في الطابلات، هاي دير دير هكذا. هكذا. اجبدها، شوف عندك شويه هكاك الماء، parce que جايه لازم تلمها هكذاك، شفت كيف هو؟ يلا بابا بابا قول. هكذاك، زيد هكذاك، زيد الاخرى ثاني كيما قلت لك هكذايا. شوف هنا لازم هكا، مش عليه جبد تماك هكا. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله بسم الله بسم الله. ليه جبد؟ صح، شي انا اصبر. مش عليه، دير برك، دير الاولى تجيب اوجه، تجيب اوجه على روحها، دير هكاك، دور دوقه، دور عندك باش ما تجيش مليحه. بصح اللي كان ما تخليهاش تاعك جات مخوفه شويه، زيرها شويه، شوف هكذا الجهه طبعا تحتها هكذاك. دوق، دير الحشو. اصبر نفرقوا شويه. زيد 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 الاخرى. أو دير على على بالي. زيد، c'est bon c'est bon، جات معمره mais واش عليها، روح برك. هاي تاعي هذه، عليك يا عمر. حسب شوفك مش تاعك هاكا. هكذا. ها وتني هكذا، زيد تني، ما تعبطش بيدك هكاك باش ما تجيش. ما برك باش ندير هكذا. دوق لها، قلت دور دور. دايبه على بس. واش عليه واش عليه، ما تخافش منها، ما تخافش ما تخافش، courage courage. يا شوف. شوف ها. normal. ها تسرع. خلاص، عطيني نكمل هذا. ها هاتني دور. اي هذه اللي روح. هربت. دور، c'est bon، خلاص. هذه دور. اللي هربت. اتني هكذاك. صعيب الطياب يا عمر. صعيب، شفت كيفاه، زيد. يعني هذه خير عليا. voilà، قلت لك ما تخافهاش، هكاك، شفت كي جات شابه، ها شفت كيفاه، ها واش تزيد؟ صعيب. زيد تما، واش تاكل يا وليد؟ كمل على حساب، شوف نديرو لا لا la farce تخلص ندير مازالو. نعاونك خير من ضمن الله. ان شاء الله ديرهم انت وحدك، ما تعاوني من عندك كيف وليت كل شيء. نحط بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله. خليك من هذيك، نحي هذيك. هذه خطي. هذيك خاطي. واش سلام. هيا ابدا ابدا في بيدي برك. إيه. ما تطرشني. mais كي تحط، شوف راك تشوف، بس نحط لك انا الاولانيه. روح انت الأولى. هذه اللي درت انت شويه ماسيين، بصح هنايا كي تحط عليها هكذايا، ماشي تخليها الفوق هكذا. هذه هكذا. باش تتغلق هذه يعني. ايوا، parce que الزيت تاع سخون، شوف كيش دير، تحطو هكايا ومن بعد دير هكايا. هيا حط حط الثانيه، واحده اخرى نتايا. ومن بعد دير الزيت فوق ماء على ايه. بالي. دير الزيت فوقها شويه، ما ديروش زيت كيما يجي moyen باش يطيبوا بالهوفين، يجيو ما يجيوش croustillants. بالعقل بالعقل، خليتها، قلبها، شوف هذه، قلب، وهذيك علاه. حاجه ولا ساعه. صح، كيف كيف. Non ها. قلبها عادي سلم، قلبها. صبر عليا. قلبها قلبها. ده الاولانية قلب، من بعد روح للثانيه، هذيك الثانية اللي حطيناها. لما تسمى 4 ثواني. بس عليها 4 ثواني هكذا. امي. هاك، واش رايك؟ يجاك سهل ولا واعر؟ والله غير هو واعر، mais كي طيبتو معاه جاني ساهل. La prochaine fois يا وليدي، عباك واش نعلم لك؟ دير لك سيره يا وليدي ولا صعيب عليك. طيب زيد لبس الخمار ونلبس الحجاب. لا لا يا وليدي، الطباخين الله اللي بالطبع المشهورين كامل رجال، الرجل ماشي كطيب في الكوزينه. يا خلاص حكينا بزاف، دوكا ناكلو. C'est bon، ناكلو. شوف شوف حلو، شوف شوف شوف، الله الله، تفرميجو يا العزيزه. اسمع اسمع، انا سمعت تقرميشه. اسمع اسمع، قلبي ضعيف لا يتحمل. بينا. بنة عظيمة. دق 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 دق. ولا سخونة. شوف شوف، لا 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 يا قال la prochaine fois طيب معاك. ماشي سخونة بزاف. تبقبق. سخفت. مزال تصور. طيح واحد راسية وطيح واحد راه. coupez coupez.